عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب نكون بخير وبصحة وفي احسن حال. تم استبعاد المطرب النقاش من حفل مع أصالة بعد إجراء عدة بروفات. يا ترى ايه السبب وليه استبعد هذا المطرب؟ كشف الناقد الفني طارق الشناوي عن السبب الحقيقي وراء عدم مشاركة أحمد سالم الشهير بالمطرب النقاش في الغناء مع النجم أصالة في حفل ختام مهرجان الموسيقى العربية اللي أقيم مساء يوم الخميس الماضي. وبيقول طارق الشناوي: نجحت القوى المحافظة داخل دار الأوبرا في إزاحة المطرب أحمد سالم من الغناء مع أصالة، رغم انه اجرى معها اكثر من بروفا. واضطر المطرب الى اصدار فيديو يعلن فيه ان السبب هو عدم استكمال الاوراق، ولم يقل ما هي الاوراق. وطبعا لا توجد اوراق ناقصة ولا دياولو. طبعا واحد مطرب عمل بروفات وهيغني ايه الاوراق اللي هيبقى محتاجها؟ كمل الناقد طارق الشناوي كلامه وقال: كل الحكاية ان في ملحن كبير في اللجنة العليا للمهرجان قعد يلوح بورقة اسمها الوقار، وان ما ينفعش المطرب النقاش يدخل الأوبرا، وإن دوت ما يتناسبش مع برستيج الأوبرا. هو يقصد بالكلام ده الملحن حلمي بكر اللي رفض وجود المطرب عامل النقاشة. طبعا ان ده ما يعيبوش، النقاشة مهنة زي أي مهنة، المهم انها تكون مهنة محترمة، ودي مهنة محترمة كلنا بنحتاجها. يعني لو النقاش ده مش موجود طبعا في كتير قوي مننا هيلوصوا. وقال: منعا لإثارة أي زوبعة تم إلغاء الفقرة اللي هي فقرة المطرب النقاش. أرادت أصالة إن هي توصل رسالة للجميع، وهي إن صاحب الموهبة هيجد من يدعمه ويقف معه، يعني ما بتقفش على حد حتى لو كان عامل نقاشة بسيط. وإن من يطلقون على أنفسهم محافظون لا يدركون أهمية مثل هذه الرسائل الإنسانية. يعني المفروض حلمي بكر ملحن كبير، بدل ما يقف في طريقه ويقول إن برستيج ومش برستيج ويلغي الفقرة، المفروض إن هو يقف جنبه كموهبة جديدة ويدعمه. وانا اعتقد ان في كتير سمع المطرب دوت وصوته احسن من اصوات مطربين كتير اللي اتقال عليهم مطربين المهرجانات وهم صوت لا صوت ولا صورة. قال احمد سالم في فيديو ليه على فيسبوك: بعتذر لعدم حضوري مهرجان الموسيقى العربية، ولكن ما كملتش الاوراق المطلوبة مني. طبعا يعني هو مضطر يقول كده عشان اتحرج لان الوقت كان ضيق. اوعدكم اني هبقى معاكم في لقاء تاني، واتمنى دعمكم دايما وتكونوا في ظهري اخواتي وصحابي واهلي. طبعا وكانت ظهرت أصالة معاه وهو بيعمل مجموعة من أغانيها في التدريب اللي اتدربوا معاها والبروفات، زي أغاني قد الحروف وعلي جرى. انا بقول له في الاخر ربنا يوفقك، وهي ما بتقفش على حد، واي موهبة ان كان الانسان طموح واستمر في طموحه وحافظ عليها ان شاء الله هيوصل وربنا هيكرمه وربنا يكرم الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.